النشرة الإخبارية وأبرز أهم العناوين. امبابي يواصل اللعب بأعصاب باريس وريال مدريد. رئيس فاكانو يدافع عن بيكي بتصريح مثير. برشلونة يوافق على رحيل ديونغ لمانشستر يونايتد بشرط واحد. ليفاندوسكي يخرج عن صمته ويعلق على مستقبله. شافي فوز برشلونة بالدوري الأسباني مستحيلا ولكن امبابي يواصل اللعب بأعصاب باريس وريال مدريد. يواصل النجم الفرنسي كيليان امبابي قائد فريق باريس سان جيرمان الفرنسي اللعب بأعصاب النادي الباريسي ونادي ريال مدريد الأسباني الساعي الأكبر للحصول على توقيعه في الصيف المقبل. توج امبابي بلقب الدوري الفرنسي مع باريس وتبقى 3 مباريات على نهاية الموسم، والذي سيعرف نهاية ارتباطه بفريق العاصمة الفرنسية بشكل رسمي، ما يتيح له الرحيل مجانا والذهاب للعب في صفوف ريال مدريد. امبابي عن مستقبله لم يتغير شيء، ولم يحسم امبابي أي شيء بخصوص مستقبله حتى الآن، وهو ما أكد عليه اللاعب في تصريحات صحفية عقب مباراة باريس ولانس التي جرت واقعها في بارك دي برانس مساء السبت، وعرفت تعادل باريس سان جيرمان بهدف لمثله. وقال امبابي في تصريحات صحفية عقب اللقاء: لم يتغير شيء بخصوص مستقبلي، لا يوجد شيء لقوله في الوقت الحالي. وعن رغبته في الحصول على شارة القيادة من أجل التجديد لباريس، رد امبابي قائلا: الشارة ليست مطلبي، لا أريدها بهذه الطريقة، من المنطقي أنها تأتي بشكل طبيعي. وبدوره سخر المدير الرياضي لباريس ليراندو من ريال مدريد في تصريحات لشبكة سكاي بقوله ضاحكا: في مدريد يقولون أن امبابي سينضم لهم منذ 3 سنوات، وهم متأكدون من ذلك، ربما يكونون متأكدون فعلا. رئيس فايكو يدافع عن بيكي بتصريح مثير. دافع رئيس نادي رايو فايكانو الأسباني راؤول مارتن عن جراد بيكي قلب دفاع برشلونة بعد الانتقادات اللي نالها أثر التسريبات اللي كشفت عن حصوله على عمولة في صفقة إقامة كأس السوبر الأسباني بالمملكة العربية السعودية. وسببت الصحيفة الأسبانية في اليومين الماضيين محادثات شخصية بين بيكي ومدافع البرصة ورئيس الاتحاد الأسباني لويس روبلايس بشأن السوبر الأسباني والنظام الجديد لبطولة وإقامته في السعودية. رئيس فايكانو: ما فعله بيكي أمر طبيعي، وكشفت التسريبات على حصول بيكي على الملايين لحساب شركته الخاصة كعمولة في الصفقة، وهو أمر يراه راؤول مارتن أمرا طبيعي للغاية. وقال مارتن في تصريحات لوسائل الإعلام الأسبانية اليوم السبت عن بيكي الحصول على عمولة بنسبة 10%، وهو أمر متداول في السوق، وظن أنه من جلب عقدا يحق له الحصول على عمولة مقابل المهارة اللي يتمتع بها أنه شيء طبيعي لأقصى حد ممكن. وأضاف رئيس فايكان مؤكدا: لو كان هناك من يحصل لي على عقد في رايو تكون قيمته المالية بين 5 و10 مليون يورو، سأمنحه عمولة تصل إلى 20% وليست 10% حتى. برشلونة يوافق على رحيل ديونغ لمانشستر يونايتد بشرط واحد. يوافق نادي برشلونة الأسباني على فكرة رحيل الهولندي فرانكي ديونغ متوسط ميدان الفريق في فترة الانتقالات الصيفية المقبلة إلى نادي مانشستر يونايتد الإنجليزي بشرط واحد. وربطت العديد من التقارير الصحفية في الساعات الماضية ديونغ بالانتقال إلى للعمل مع مدربه السابق الهولندي إيريك ديتشهاج، الذي كان يتدرب تحت أمرته في أياكس أمستردام الهولندي قبل انتقاله للبرصة. برشلونة قد يوافق على بيع ديونغ لليونايتد مقابل 70 مليون يورو. وتعاقد اليونايتد مع تيجهال بشكل رسمي ليصبح مدرب الفرق في السنوات الثلاثة المقبلة، ويريد المدرب الجديد ترميم صفوف فريقه بأفضل طريقة ممكنة لإعادة كتيبة مزرعة الأحلام إلى مكانتها المعهودة. القناة الثالثة في التلفزيون الأسباني أفاد بأن برشلونة يمكنه استخدام أموال فرانكي ديونغ من أجل التعاقد مع صفقة سوبر في الميركاتو الصيفي. وترى تي في 3 أن ديونغ هو اللاعب الوحيد الذي قد يساعد البورصة اقتصاديا على التعاقد مع نجم سوبر في نهاية الموسم، مفيدا بأن برشلونة منفتح لفكرة بيع عقد ديونغ حال تقدم اليونايتد بعرض على الطاولة تبلغ قيمته 70 مليون يورو. يأتي ذلك رغم رغبة المدرب تشافي هرنانديز المدير الفني للبارسا في بقاء ديونغ في الفريق، ويرى أنه سيكون واحد من أفضل لاعبي وسط في العالم في السنوات المقبلة لو استمر في
قميص ألوان البلوغرانا. ليفاندوسكي يخرج عن صمته ويعلق على مستقبله. خرج البولندي روبرت ليفاندوسكي مهاجم بايرن ميونخ الألماني عن صمته وعلق على التقارير التي تربطه بالرحيل عن بايرن والانتقال إلى برشلونة الأسباني في الصيف المقبل. وسجل ليفاندوسكي هدفا ليقود البايرن للفوز بكلاسيكو ألمانيا على حساب بروسيا دورتموند بثلاثية لهدف ليضمن الفريق التتويج باللقب بشكل رسمي. ليفاندوسكي علق عن تقارير رحيله عن بايرن ميونخ. وقال ليفاندوسكي في تصريحات صحفية عقب تتويج البايرن بلقب الدوري الألماني المرة العاشرة تواليا شيئا ما سيحدث في القريب العاجل. ربما قرأت ما كتبه في وسائل الإعلام لكني لم أسمعه بشكل شخصي، وكل ما أعرفه أن هناك اجتماع قادم قريب. وأضاف روبوت: لكني لا أعرف ما سيحدث. أيضا لم يتم مناقشة أي شيء بخصوص عقدي أو مستقبلي، حتى الآن لم يحدث أي شيء خاص بعد. ورد ليفا على سؤال بخصوص رغبته في الاستمرار مع البايرن ميونخ بقوله: هل أريد البقاء في ميونخ؟ الطرفان عليهم معرفة ذلك الوضع ليس سهلا. وعلى سؤال آخر رد مهاجم بايرن في تصريحات لشبكة سكاي الألمانية: هل أملك انطباعا أن النادي يريد استمرار؟ عليكم سؤال النادي. تشافي: فوز برشلونة بالدوري الأسباني مستحيل، ولكن عبر تشافي هرنانديز مدرب فريق برشلونة عن رأيه بأن فوز الكتلان بالنسخة الموسم الحالي من الدوري الأسباني أصبح مستحيلا. ويحتل ريال مدريد صدارة الجدول الترتيب الدوري الأسباني برصيد 78 نقطة بفارق 15 نقطة عن برشلونة صاحب المركز الثاني لعب مباراة أقل، وذلك قبل 5 جولات من النهاية. وأصبح تتوج المرينجي بلقب الليغا مسألة وقت ليست أكثر. تشافي: برشلونة سينافس على الألقاب بداية الموسم المقبل. وقال تشافي في تصريحات نقلتها صحيفة ماركا الأسبانية: نحن نلعب من أجل الوصول لدوري أبطال أوروبا العام المقبل والحصول على المركز الثاني في جدول الترتيب. وتابع مدرب الكتلان حديثه بالقول: دعونا نكون واقعين الفوز بالدوري الأسباني أمر مستحيل عمليا، وهذا ليس أفضل شعار انتابه في المباراة الأخيرة. وأضاف: يجب أن نكون صبورين جدا، نحن في العام الأول من المشروع، سنحاول العام المقبل المنافسة على الفوز بالألقاب. وأضاف: كانت لحظات من خيال العلمي هذا الموسم مثل الفوز 4-0 في الكلاسيكو على أرض سانتياغو برنابيو. وأكمل تشافي حديثه بالقول: علينا أن نتفهم أننا في عصر ما بعد ميسي، وعلينا أن تحلى بكثير من الصبر. علينا أن نعزز أنفسنا وأن نكون شجعانا في طريقة لعبنا، وعلينا أن نكون واقعيين.